بسم الله الرحمن الرحيم. دونك نكملو توجور مع الشابيتر 2 تاعنا اللي هو لو شون الكتروستاتيك لو بوتونسيال الكتروستاتيك كريي بار اون شارج ولا دي شارج بونكتويل ولا اون ديستريبيسيون دي شارج كونتينيو. الوغ كنا شفنا لو شون الكتروستاتيك وقلنا بلي لو شون الكتروستاتيك E créé par une charge Q. Donc à la charge Q, elle va créer dans un point un champ électrostatique. Le champ électrostatique j'ai un vecteur, donc tout dépend de la charge Q. Supposons par exemple la charge elle est positive, le champ il donc c'est le champ électrostatique créé par la charge Q à une distance R. Donc النقطة M اللي تبعد على la charge هذه une distance R. Donc واش معناتها هذه؟ معناتها tout simplement بلي لا شارج كيو هذه تكرينا في اي نقطة دو ليسباس ان شون الكتروستاتيك، ماشي سبيسيالمون النقطة ام اللي رسمتها هنا. دونك في اي نقطة من ليسباس الكري ان شون الكتروستاتيك. هذاك لو شون الكتروستاتيك واش يساوي كا وهذيك لا شارج اللي كرياتنا على لا ديستونس بارابور هذيك لا شارج وكاري فوا لي فيكتور يونيتير اللي يتجه من لا شارج نحو النقطة اللي كرينا فيها لو شون الكتروستاتيك. دوك لو شون الكتروستاتيك هنا اللي ديفيرون على هذا، دونك ديجا لو سونس تاعه يجي منا وفي الموديل تاعه الشدة تاعه لا ديستونس هذه ماشي كيما هاد لا ديستونس، دونك اوتوماتيكمون لو شون اللي تكري هنايا غادي يجي كبير على هذا بيسك لا ديستونس هذه صغيرة على هذا. دونك هذا سي لو شون الكتروستاتيك كريي بار اون شارج. لا ميم شوز و كان نزيدو اون شارج واحدة أخرى هنايا، دونك هاد لا شارج وهاد لا شارج يكريو لي في هاد النقطة وفي أي نقطة من الفضاء ان شون الكتروستاتيك. هاد لا شارج تكرياتنا ان شون هنايا، وهاد لا شارج اللي موجودة باغ اكزومبل هنايا اون شارج اون دوزيام شارج تكري لي ان شون هنايا. سيبوزون هاد لا شارج هادي نيجاتيف يجي كيما هاك، بوزيتيف يخرج كيما هاك. لو شون توتال كريي في النقطة ام سي المحصلة تاع لي دو شون اللي راهم هنايا. فوالا 3 شارج 4 شارج راهم شفناها هذا في البرانسيب دو سوبربوزيسيون. دونك ليسونسيال حاجة اللي نريتيريها سي كو لو شون الكتروستاتيك يتكريا ولا une charge électrostatique, n'importe quelle charge charge électrique, elle crée dans tout point de l'espace أي نقطة من الفضاء تكرينا ان شون إلكتروستاتيك. كي شغل نقولو بلي عندنا مجال كهربائي في النقطة ام. النقطة ام تاعنا راهي هنا، دونك في أي نقطة دايرة على النقطة ام هذه عندنا ان شون إلكتروستاتيك كريي بار هاد لا شارج. لا ميم شوز اللي شفناه في الجاذبية باغ كرة أرضية عندها اون ماس، دونك الكرة الأرضية هذه الكري دون تو بوان دو ليسباس اللي داير بها ان شون دو غرافيتاسيون لا لو شون دو لا بيزونتور فوالا اللي كنا نرمزو له جي. نيمبورت كال ماس نقولو هذا الجسم هذا عنده اون ماس، هاد لا ماس هذه الكري فيها هاد النقطة في أي نقطة اوتور دال ان شون دو غرافيتاسيون. لو كان نجيب اون ماس واحدة أخرى ونحطها في هاد لي شون دو غرافيتاسيون في النقطة من هاد لي شون دو غرافيتاسيون، دونك هاد لا ماس هادي اللي جبتها تولي تحت تأثير لا ماس الأخرى. ولا ميم شوز بالنسبة لهاد لا ماس تولي تحت تأثير تاع هاد لا ماس. دونك نيمبورت كال ماس تكرينا ان شون تاع جاذبية. بيان سور ما نحسوش به باسكو لي ماس اللي نهضرو عليهم صغار، بار كونط لا ماس تاع لا تير تيرمون كبيرة، دونك تكرينا ان شون تاع جاذبية اللي عندها افيكاسيتي صدر نحسو بها. لا ميم شوز كيما شفنا لي ماس نشوفو لي شارج. فوالا دونك في لابارتي تاع اليوم غادي نشوفو لابارتي بي تاعنا لو بوتونسيال الكتروستاتيك. فوالا لو بوتونسيال الكتروستاتيك اللي جينيرالمون نرمز له في دو ار. الوغ لو بوتونسيال الكتروستاتيك هذا بون نبداو بلونيتي تاعه. لونيتي تاعه سي لو فولت، ومن بعد نشوفو هاد لو فولت مين جاو. الوغ البوتونسيال الكتروستاتيك هذا واش كنا نهضرو على لو شون الكتروستاتيك يتابليكا على لو بوتونسيال الكتروستاتيك، سيتادير عندهم لا ميم نوسيون. لا نوسيون تاع لو شون الكتروستاتيك و لا نوسيون تاع لو بوتونسيال الكتروستاتيك سي ايكيفالون. دونك كيما نقولو بلي اون شارج هاد لا شارج هادي كرياتنا في هاد النقطة ان شون الكتروستاتيك، كيما قادر نقول بلي هاد لا شارج تكري لي في نفس النقطة ان بوتونسيال الكتروستاتيك. دونك سي لا ميم شوز. لا ديفيرونس بيناتهم سي كو هاد لا شارج تكرينا في نفس النقطة
ان شون فيكتوريال اللي سميناه شون الكتروستاتيك او دو ار، ولا راني نقول ماشي و، راني نقول او، ولا هاد لا شارج تكريلي في نفس النقطة ان شون سكالير، دونك سيتادير تكريلي ان سكالير اللي نسميه في دو ار اللي هو لو بوتونسيال الكتروستاتيك. دونك نقول بلي هاد لا شارج تكريلي في هاد النقطة ان شون، الوغ هذاك لو شون سوا نعبر عليه ان فيكتور نقول بلي سي لو فيكتور دو شون الكتروستاتيك او دو ار، ولا نعبر عليه بان سكالير، وان سكالير نعرفو بلي ما نقدرش نرسمه، دونك ان سكالير اللي سميته لو بوتونسيال الكتروستاتيك. دونك هذا سي لو بوتونسيال الكتروستاتيك، وهذا سي لو فيكتور دو شون الكتروستاتيك. فوالا هذه هي. دونك سي لا ميم شوز، سي لا ميم نوسيون، لا سول ديفيرونس كو الاول سي ان فيكتور و الدوزيام سي ان سكالير. دونك دو مومون كو سي ان سكالير، دوك ماذا بيا نبروفيتو منه ونخرج لي ريزولطا منه. علاه؟ باسكو توجور سكالير حاجه نحسبها بالسكالير خير من حاجه نحسبها بالفيكتور. alors le potentiel électrostatique هذا في دو ار من جا. دونك قبل ما نروحو ندرسو هذا نروحو نشوفو لي نوسيون ماتيماتيك اللي اسمها لا سيركيلاسيون دان فيكتور. فوالا في لو كا تاعنا لو فيكتور هذا سي لو شون، لا سيركيلاسيون دو شون électrique ولا électrostatique او دو ار. سيتادير هاد لا سيركيلاسيون واش تقول هاد لا نوسيون؟ قلنا بلي مثلا في لو كا تاعنا لا سورس تاعنا اللي هي لا شارج الكري في كل نقطة من الفضاء ان شون الكتروستاتيك. في النقطة ا الكري ان شون الكتروستاتيك، في النقطة ان شون الكتروستاتيك، في النقطة بي. دونك لو كان ندي لا تراجيكتوار من ا حتى للبي، دونك في هذه النقطة الكري ان شون سوبوزون هاد لا شارج اللي بوزيت يخرج، هاد النقطة ان شون يخرج، هاد النقطة ان شون يخرج. دونك اوتوماتيكمون لو شون لو موديل تاعه يتغير من نقطة لنقطة بيسك لا ديستونس بارابور لا شارج ماشي كيف كيف. مي هاد لا لين اللي نرسمها هنايا بون سي با اون لين دو شون، باسكو قلنا لا لين دو شون يجي لو شون يجي طونجونسيال ليها. لا لين هادي غادي نسميها لا سيركيلاسيون دو شون. اختاريت هاد لا لين، هاد لا تراجيكتوار، كيما قادر نختار اون لين واحدة اخرى منا، كيما قادر نختار اون لين واحدة اخرى منا اكسيتيرا. دونك حنا مثلا في هاد لا تراجيكتوار هادي من ا للبي باسون با ان، دونك نكتبو النقطة ان راهي تتغير من ا حتى للبي. لا سيركيلاسيون هادي اللي في الماتير رمزولوها سي، واش ولا نقولو اون بارتي من لا سيركيلاسيون، ستادير هاد لا بارتي هادي مثلا دي سي، ولا هاد لا بارتي هادي وراهي موجودة ان دي سي. واش يساوي؟ يساوي لو فيكتور تاعنا اللي راهي سيركولي في لو كا تاعنا هنايا تاع فيزيك سي لو شون الكتروستاتيك او، فوالا هو اللي راهي سيركولي على هذه فوا دي ار. ها لا بارتي هادي سي دي ار. دونك قلنا بلي هنايا لا ديستونس بين ام هادي غادي نسميها ار، صافي هذا سي لو فيكتور ار. اوتوماتيكمون دي ار شفناها لا ديريفي تاع الفيكتور غادي يجي عمودي عليه في هاد لو كا تاعنا، من بعد غادي نكونفيرموها هادي دي ار. دونك لا سيركيلاسيون إليمونتير تاعنا دي سي سي او دي ار. لا سيركيلاسيون كومبليت من ا حتى بي سي يساوي دي سي بيان سور من ا حتى البي، سيتادير سي لانتيغرال تاع او دي ار لما يمشي لنا من ا حتى البي، ولا بلوتو من ار ا حتى الار بي، بيسك لا فاريابل هنا سي دي ار. الوغ نروحو نشوفو هادي دي سي تيغال او دي ار. الوغ او سي لو شون كريي بار لا شارج كيو في النقاط هادو. دونك في ان كا كالكونك قلنا بلي نختاروه ام هذا راه يمثل لي قاع النقاط اللي راهم هنايا. دونك واش يساوي هذا؟ كا يساوي كا فوا لا شارج اللي كرياتنا على لا ديستونس بين لا شارج وهذه اللي هي ار او كاري فوا لو فيكتور يونيتير يو ار. معناتها باش نقولو بلي يتبع لي هذا الار تاع. الوغ يبقى لنا هذا دي ار. على راني نحسب هادو باش نحسب لو برودوي سكالير بيناتهم هادو زوج. دي ار واش يساوي؟
واش يساوي. الوغ قبل ما نحسبو دي ار خاصني نحسب ار باش نجم نحسب لا ديريفي تاعها ولا لا ديفيرونسيال تاعها. دونك ار واش يساوي ار لو فيكتور يونيتير ار لو فيكتور ار اللي هو لو فيكتور بوزيسيون ار اللي كنا نسموه مثلا سميت هاد النقطة او ام لو فيكتور بوزيسيون ام ار واش يساوي الطويلة تاعه طول تاعه ار فوا لو فيكتور يونيتير تاعه اللي نسيت باش نرسمه هنايا سي او ار. دونك يساوي الطول تاعه فوا الوحدة تاعه الوحدة الشعاعية تاعه فيكتور يونيتير تاعه او ار. دونك هنا انا خاصني دي ار في الانتيغرال تاعنا ولا في ليكواسيون تاعنا هادي خاصني دي ار هذا باش نعوضه هنا باش نحسب لو برودوي سكالار بين او دي ار. دونك دي ار واش يساوي لا ديريفي تاع الاول في الثاني زائد دونك سي دي ار فوا يو ار بلس ار دي ار. هذا هو دي ار. دونك واش غادي ندير غادي انجيكتيه هنايا هو والاو. دونك تولينا الديفيرونسيال تاع السيركيلاسيون ولا لا سيركيلاسيون إليمونتير تاعنا واش يساوي او اللي هو هذا ك فوا كيو سير ار او كاري او ار سكالار هادي كاع دي ار او ار بلس ار دي او ار. فوالا. دونك هنا واش غادي نديرو نوزعو هنايا بيان سور. الوغ كي نوزعو غادي نطيحو في دو كا. دقيقة نطفي هاد الميكرو. الوغ عندنا غادي نوزعو لي فيكتور باسكو هما صح. فوالا يو ار فوا يو ار هذا يعطينا ان. فوالا باسكو هذا سي ان فيكتور يونيتير صافي لو موديل تاعه سي ان. دونك ان فوا ان فوا كوسينوس زيرو باسكو متطابقين دونك سي ان. يبقى لنا الدوزيام يو ار فوا دي يو ار. الوغ هنا او بيان ابليكي ريزولطا شفناه في السينيماتيك اللي شفناهم نفكرو في لي كوردوني باغ اكزومبل بولار او ار و او تيتا ولا او في نسموها. كنا نقولو بلي دي او ار سور دي في يعطينا او في و دي او في سور دي في يعطينا او ار ولا اورو انا مش عارف كيف كنا نسموه. معناتها هنا كنا نديرو كيما هاك كنا نديرو كيما هاك. هذا بوان ام راه يتحرك. كنا في لي كوردوني بولار هذا سي او ام هذا هو ار اللي نهضرو عليه هذا ولا او ام. الو لو فيكتور يونيتير تاعنا او ار كيما هاك او تيتا ولا او في هذا هو. دونك هذا كنا نسموها في. دونك كنا نقولو بلي لا ديريفي نعقل عليها نحفظها لا ديريفي تاع او ار بارابور الزاوية هذا في سي او في. لا ديريفي تاع او في سي لو فيكتور يونيتير اللي عمودي عليه منا اللي هو موان او ار. لا ديريفي تاع موان او ار سي موان او في. لا ديريفي تاع موان او في سي او ار اكسيتيرا. دونك سوا نعرفها كيما هاك. دونك لو كان هنا طيحنا او ار فوا او في ديريكتومون غادي تقولوا لي زيرو. علاه باسكو او ار بيربونديكولار ا او في عمودي عليه. دونك كوسينوس 90 سي زيرو. او بيان هنا او ار قلنا نفهمو بلي او ار وهنا دي او ار صادير لا ديريفي تاعه ولا لا ديفيرونسيال تاعه. دونك اوتوماتيكمون هذا نورمالمون يعطينا زيرو كيما شفناها هنا. سينون باغ اكزومبل او ار او كاري شفناها هنايا او ار او كاري سي ان. لو كان نديريفو هاد ليكواسيون في لي دو كوتي في لو بروميي كوتي غادي تعطينا دو دي او ار فوا او ار. لا ديريفي تاع هذا الطرف يساوي دو فوا او ار. هنايا دو فوا او ار بارابور لا ديريفي لا فاريابل او ار. وهنا المشتقة تاع ان سي لا ديريفي تاع ان سي زيرو. صدر نطيحو فيه هادي دي او ار فوا او ار ايتيكالا زيرو. معناتها او ار مع دي او ار هذا يعطينا زيرو. صدر الدوزيام بارتي هادي قاع تروح لنا بالزيرو يبقى لنا غير هادي. دونك قلنا بلي او ار مع او ار يعطينا ان. دونك تبقى لنا كا فوا كيو سير ار او كاري دي ار. والدوزيام هادي سي با لا بين نوزعوها باسكو غادي تعطينا زيرو. دونك هذا سي ديفي.
الوغ هذا سي ديفي. الوغ نزيدو نكملو الحساب تاعنا. الوغ باهي هادي بون هادي سيت اون كونستونط، هادي سيت اون كونستونط، بقى لنا هنا دي ار سور ار او كاري. ونروح هنايا في البلوون تاعنا باغ اكزومبل الانتيغرال باغ اكزومبل تاع دي ار سور ار او كاري واش يعطينا؟ هذا يعطينا موان ان سور ار. يعني نعرفوها بلي لا ديريفي تاع ان سور ار سي موان ان سور ار او كاري. دوك هادي غادي يعطينا هادي هي. دوك هادي قادر نكتبها لا ديريفي تاع صدر دي ار سور ار او كاري، هادي غادي نعوضها بلا ديريفي تاع هادي باسكو هنا سي لانتيغرال، هنا سي لانتيغرال. دونك هادي شوف وقراها معايا هايا ار واش يخصنا؟ يخصنا هذاك لو موان. قلنا بلي لا ديريفي خلينا من لي كونستونط هادي كا اي كيو. دونك لا ديريفي تاع ان سور ار، لا ديريفي تاع ان سور ار سي بيان موان ان سور ار au carré bien sûr ديريفينا بارابور ار. فوالا دونك حنا كانت عندنا في البداية ان سور ار او كاري، خاصنا غير هذاك الماء هالا. دونك لا ديريفي تاعها تعطينا هاي. دونك لا ديريفي تاع ان سور ار يعطينا موان ان سور ار او كاري فوا دي ار. دونك هادي عوضتها بعدي. دونك دي في عوضناها كيما هاك. دونك نعاود نولي دي في هادي واش كانت في البداية. دي في هادي سيتي لو برودوي سكالير اونتر او دي ار، لا سيركيلاسيون تاع او من ا حتى ل بي، ولا لا سيركيلاسيون تاع او. فوالا دونك او سكالير دي ار لقيناه سي موان دي. هاد ليكسبريسيون اللي راهي مكتوبه هنا، هاد ليكسبريسيون هادي اون فوا لابلي لو بوتونسيال في اللي اون فونكسيون دو ار، دونك في دو ار. دونك نقول بلي او سكالير دي ار، والله ما يشتبه في الورقه، او scalaire dr est égal à moins d v. Donc là la première relation بين le potentiel électrostatique ou le champ électrostatique. هنا واش معناتها؟ معناتها راهي باينه بلي لو بوتونسيال هذا سي الانتيغرال تاع هذه، صدر انا نحسب في في كندي هاد الموان هذا نديه مليح. الانتيغرال تاع دي في هو في، دونك يساوي الموان هذا كي ديناه مليح. دونك كيما دخلت من الانتيغرال ندخلها مليح سي موان او دي ار. دونك نقول بلي لو بوتونسيال الكتروستاتيك سي الانتيغرال تاع او افيك ان سين بري اللي هو موان. ها دونك لو كونترير تاع الانتيغرال نعرفوه هنايا. لو كونترير تاع الانتيغرال سي بيان لا ديريفي. دونك في هذه الحاله بيسك لا ديريفي غادي تكون بارابور دي ار. دي ار هنا سي ان فيكتور باش نتفاهموا غاية، سي ان فيكتور دي ار هذا سي دي في لي كوردوني كارتيزيان سي دي اكس اي بلس دي ايغريك جي بلس دي زد كا. في لي كوردوني كارتيزيان هادي، في لي كوردوني سفيريك سي اوتر شوز، سي دي ار دي ار ار بلس ار دي تيتا او تيتا لي كوردوني سيلندريك هادي بلس دي زد كا. في لي كوردوني سفيريك بيان سور غادي نزيدو فيه بون ماش غادي نديرو هنايا حتى نلحقو لي زيكزارسيس تاعهم. دونك قلنا بلي لو بوتونسيال سي لانتيغرال تاع لو شون الكتروستاتيك، ولا نقول بلي لو شون الكتروستاتيك le champ électrostatique est égal à la dérivée تاع. donc le potentiel c'est l'intégrale تاع E معناتها E c'est la dérivée تاع V contraire تاعها، donc العكسية تاعها. donc ما نساوش هاد الموان سي موان لا ديريفي هذيك بارا نرمز لها gradient V de R V de R. donc le gradient شفناه من قبل. le gradient c'est un vecteur اوبيراتور معناتها صار لها كيما لا ديريفي، سوف لا ديريفي هذيك تكون بارابور اكس هالا دي سور دي اكس. باغ اكزومبل لي كوردوني كارتيزيان دي سور دي اكس اي بلس دي سور دي ايغريك جي بلس دي سور دي زد كا.
هي دونك قلنا بلي لو بوتونسيال سي لانتيغرال تاع او سي لا ديريفي تاع في. لا ديريفي هذه واش راهي؟ لا ديريفي هذه بيسك هنا عندنا دي ار، والار هذا راه مكتوب في او ار في او تيتا في كا، ولا في لي كوردوني كارتيزيان راه مكتوب في اي وبي جي وبي كا. دونك او سي لا ديريفي تاع في بارابور دي ار هذا فيكتور، وهذا دي ار سي دي اكس دي ايكغيك دي زد. دونك سي دي اكس دي ايكغيك اي دي زد، وما ننساوش الموان اللي راه هنايا. دونك او يساوي موان لو غراديون قلنا سي هذا، والغراديون هذا غادي يدخل على لا فونكسيون في. دونك يولي لنا سي دي في سور دي اكس اي بلس الموان هذا غادي نديروه دي في سور دي ايكغيك جي بلس دي في سور دي زد كا. هذا هو في لي كوردوني بيان سور، في لي كوردوني cartésienne. Voilà. Les coordonnées cylindriques par exemple, c'est moins dv sur dr er plus 1 sur r dv sur d d voilà θ ou la phi qui c'est e θ plus dv sur dz k avec les coordonnées cylindrique في كوردوني سفيريك. دوك عندنا ار و تيتا و في، ومن بعد نشوفوهم هادو سورتو في التيورام دو غوس شابيتر 3 ما نتقلقوش عليهم. فوالا دونك هادي سي لا رولاسيون بين لو شون الكتروستاتيك و لو بوتونسيال الكتروستاتيك. دوك نعقل عليها تري بيان بلي لقينا بلي او ايتيغال ان موان غراديون في، معناتها او est égal moins gradient moins la dérivée تاع v، ولا لقينا تاني v يساوي moins l'intégrale تاع e dr. دوك عندنا هادو هما لا رولاسيون كي رولي لو شون مع لو بوتونسيال الكتروستاتيك. دوك نعاود نقول بلي ليدي تاعنا هنايا سي كو كنا نقولو قلناها في البداية كاع بلي اون شارج كيو مادام لي شارجي كيما نقولو ان بوان فيه اون شارج كيو، هذيك لا شارج الكري dans tout point de l'espace. نعاود نأكد على هذه dans tout point de l'espace un champ électrostatique sous forme d'un vecteur. donc c'est un vecteur. voilà كتبناه كيما هاك E يساوي K fois Q sur R au carré U، ولا هاد لا شارج كيو نقول بلي او ولا او هاد لا شارج كيو elle crée un champ scalaire اللي نسميه لو بوتونسيال الكتروستاتيك في ار. دونك في دو ار عندها ريلاسيون مع هذا. مابقاش واحد يقول لي بلي لا شارج كيو هادي elle crée في النقطة ان شون الكتروستاتيك و ان بوتونسيال الكتروستاتيك. لا تكري لي ان شون الكتروستاتيك ان شون تو سامبلومون. هذاك لو شون سوا نكتبها على شكل فيكتور ان شون الكتروستاتيك فوالا او، ولا نقول بلي على شكل سكالير دونك ان بوتونسيال الكتروستاتيك اللي هو في دو ار. دونك لا فورميل تاعها هذه في دو ار واش تساوي دونك يسوفي نديرو لانتيغرال تاع او راه عندنا هنايا كتبناه. دونك يسوفي نروح نعوضه في الانتيغرال تاعنا ونلقاه دونك من بعد غادي نشوفوه بلي كندخل كتبناه لقيناه بيطو هنايا في دو ار يساوي كا فوا كيو سور ار. بيان سور مادام كان عندنا هنا ان انتيغرال صافي نزيد توجور اون كونستانت. دونك في دو ار لا فورمول تاعها سي كا فوا كيو سور ار بليس اون كونستانت بيسك كان عندنا هنا ان تي انتيغرال انديتيرميني. دونك جينيرالمون حنا ندو توجور لو بوتونسيال جينيرالمون ماشي توجور بوتونسيال على لانفيني ايتيغال ا زيرو دو تيل فاصون باش هذا السي يروح لنا بالزيرو يبقى لنا بلي هذه هي في دو ار يساوي كا فوا كيو سور ار. دونك هذه هي لا لوا تاع لو بوتونسيال الكتروستاتيك. دونك يقولوا بلي اون شارج عندي كيو، هاد لا شارج كيو نختار اي نقطه من الفضاء نقابلي فيها كريات لي ان شون. هذاك لو شون سواء نكتبها على شكل فيكتور مثلا هاد النقطه ان شكل فيكتور نقول بلي هذا هو لي فيكتور او اللي هو كا فوا كيو سير ار كاري فوا لي فيكتور يونيتير اللي يتجه من لا شارج نحو النقطه اللي كريينا فيها.
وهذيك النقطه نعاود ناكد ماشي اوبليغاتوار يكون كاين فيها اون شارج، سواء تكون كاينه اون شارج ولا ما تكونش كاينه اون شارج، ما يهمناش. اللي يهمنا باللي هاد لا شارج كاينه في اي نقطه من الفضاء. هذيك النقطه ما يهمنيش اسكو فيها اون ماس اون شارج اي حاجه، ما يهمناش. دونك قلنا بلي هاد لا شارج الكري في هاد النقطه ان شون فيكتوريال سميناه شون الكتروستاتيك في لا بروميير بارتي تاعنا. واليوم شفنا بلي تكريلي في نفس النقطه ان بوتونسيال الكتروستاتيك على شكل سكالار. دونك مادام سكالار ما نقدرش نرسمه، مي نعرف لا فورمول تاعه سي كا فوا كيو سور ار. دونك باش تشوف لا ديفيرونس بيناتهم سكو هنا عندنا في المقام ار كاري وهنا عندنا ار. دونك سكي انتريسون في البوتونسيال الكتروستاتيك سي كو ماشي ان فيكتور، دونك ما يكونش في لي زيكزارسيس تاعنا ولا في لي زابليكاسيون تاعنا ما تكونش عندنا لا بروجيكسيون، ما نسحقش بروجيكسيون ابليكي ديريكتومون. دونك باغ اكزومبل يقول لك بلي اون شارج كيو لا فالور تاعها 8 ميكرو كولوم، فوالا لا شارج هادي تكرينا في نقطة ان تبعد مسافة باغ اكزومبل 1 سنتيمتر، ان شون الكتروستاتيك و ان بوتونسيال الكتروستاتيك. déterminer le potentiel électrostatique في هذه الحالة V de R est égal directement c'est K fois la charge sur R. donc application numérique K c'est 9 10 puissance 9 fois Q la charge تاعنا c'est 8 micro, ça veut dire 10 puissance moins 6 coulomb sur R اللي هي 1 سنتيمتر، ça veut dire 10 puissance moins 2 متر. اوبليجي نحول المتر باسكو هنا رانا كاتبين كا في سيستيم انترناسيونال 9 10 puissance 9، ومن بعد نعاودو نحسب ونلقى لا فالور تاعها. ريزولتا مانيش عارفها لا فالور، لونيتي تاعها سي لو فولت. ها دونك هذا هو لو بوتونسيال الكتروستاتيك. فوالا يبقى لنا في لو ميم تيرم هنا لينيرجي بوتونسيال. دونك كي نقول بوتونسيال صادر ديريكتومون سي لينيرجي بوتونسيال نبداو ونحسبو تاني لو طرافاي دين فورس الكتروستاتيك. فوالا توجور في لابارتي تاع الشون لو بوتونسيال الكتروستاتيك يبقى لنا تاني في لافان كيما شفنا في لو شون الكتروستاتيك في لافان تاعه شفنا لي لين دو شون. لو بوتونسيال الكتروستاتيك تبقى لنا تاني بارتي فيه على لي سيرفاس ايكوي بوتونسيال. دونك لا بروشين فوا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا اليوم نكملو تاني في توجور في الكور تاعنا الكتروستاتيك. شو نسقم غير هادي دونك اليوم شفنا توجور في الشابيتر 2 اللي هو لو شون لو بوتونسيال الكتروستاتيك. انا واش هضرنا عليه؟ هضرنا في لا بريمير بارتي تاع على لو شون الكتروستاتيك مين جا اكزاكتومون لا رولاسيون تاعه مع لا فورس الكتروستاتيك، ومن بعد شفنا كملناها بلي لين دو شون، ومن بعد شفنا دخلنا لو بوتونسيال الكتروستاتيك اللي قلنا عليه بلي هو لي ايكيفالون لو شون. دونك واش نهضر على لو شون؟ نهضر على لو بوتونسيال الكتروستاتيك سوف كو الاول اللي هو لو شون الكتروستاتيك سي ان فيكتور، اوليو باش نمثله فيكتور نروح نعوضه بان سكالار اللي هو لو بوتونسيال الكتروستاتيك. ستادير نقولوا بلي هاد لا شارج الكري في نقطه ما ام باغ اكزومبل من لاسباس ان شون الكتروستاتيك نمثله على شكل فيكتور، ولا نقول بلي تكري لي في هذيك النقطه اوليو باش نهضر بهذا نقول بلي تكري لي ان بوتونسيال الكتروستاتيك. فوالا دونك اليوم كيف كنا في البوتونسيال الكتروستاتيك ندخلو في لا بارتي التاليه تاعنا اللي هي لينيرجي بوتونسيال. هضرنا على لو بوتونسيال حاجه، لينيرجي بوتونسيال تاعه حاجه، باش نقولوا بوتونسيال حاجه لينيرجي بوتونسيال تاعها. نتفكروا في البريمير سيمستر واش كنا نقرو لينيرجي بوتونسيال تاع لو با باغ اكزومبل سي ان بي اش. هنا لو كان حنا باسكو ما بازيناش عليها ما هضرناش عليها بزاف، مي لو بوتونسيال تاع هاد لينيرجي بوتونسيال ام جي اش سي بيان جي اش. يمكن نجي نحوس عليها سي بيان جي اش، مي بون حنا ما هضرناش عليه دونك غادي نفوتوه. واليوم غادي نشوفو لينيرجي بوتونسيال تاع لا فورس الكتروستاتيك. دونك الا نولي شويه لاريير توجور في بريمي سيمستر قلنا لينيرجي بوتونسيال هادي من جات من لو طرافاي تاع لا فورس الكتروستاتيك. دونك مادام قلنا لا فورس كونسيرفاتيف، انا نقول لينيرجي بوتونسيال جات من الطرافاي تاع لا فورس كونسيرفاتيف. دونك نعاود نفكر سي كوا اون فورس كونسيرفاتيف. اون فورس كونسيرفاتيف سي اون فورس لي لو طرافاي تاعها
Donc le travail une force conservative, donc on a نكتب التيتر هنا باش منساش le travail d'une force et énergie potentielle d'une charge. Donc قلنا بلي في بريمي سيمستر درسنا لي فورس كونسيرفاتيف شفنا منهم بزاف، شفنا منهم لو بو الثقل، شفنا منها لا فورس دو رابيل تاع الرسور فوالا. وشفنا قلنا بارمي هادو خدمنا بهم في الميكانيك، وقلنا بارمي لي فورس كاينه لا فورس بارمي لي فورس كونسيرفاتيف كاينه لا فورس الكتروستاتيك دونك هاد لي فورس هادو لي فورس اللي درت عليهم هنا سي دي فورس كونسيرفاتيف. علاه قلنا بلي سي دي فورس كونسيرفاتيف باسكو لو طرافاي تو سامبلومون تاعهم لو طرافاي تاع هاد لي فورس باغ اكزومبل كيما لا فورس الكتروستاتيك ne dépend que de la position initiale et finale. Le travail de la force il ne dépend que de pour la position initiale ou la position finale. Maintenant, il ne dépend pas de chemin suivi. مثلا نقولوا بلي مثلا في الميكانيك نقولوا بلي عندنا جسم راه ينتقل من باغ من A حتى للبي، الجسم تاعنا هذا باغ بدا هاد لا تراجيكتوار ولا دا هاد لا تراجيكتوار لحد بي ولا دا هاد لا تراجيكتوار ولا دا اي تراجيكتوار واحده اخرى ليسونسيال الحق عند البي. كي نجي نحسب هاد الجسم هذا باش تحرك من A حتى لبي صادر كاينه اون فورس حركاته، هذيك لا فورس هذيك باغ اكزومبل لو كا هنايا لا فورس هذيك غادي تجي كيما هاك، لا فورس اللي غادي تجي هنا تجي من باسيه للمسار لا فورس هذيك لو طرافاي تاع هذيك لا فورس لو طرافاي العامل تاعها il ne dépend que de la position initiale ou la position finale. Donc هذه هي مادام il ne dépend que de la position initiale ou la position finale c'est pour ça قلنا بلي هاد لا فورس c'est une force conservative. Donc إلا كانت une force conservative donc هاد لا فورس كونسيرفاتيف نجم اون اتريبيو هاد لا فورس كونسيرفاتيف اون انرجي بوتونسيال. معناتها لي فورس كونسيرفاتيف عندهم لينيرجي بوتونسيال فوالا تاعهم، لي فورس نون كونسيرفاتيف كيما لي فروتمون كاع ما عندهمش انرجي بوتونسيال. لو بوا سي اون فورس كونسيرفاتيف دونك عنده لينيرجي تاعه لينيرجي بوتونسيال تاعه اللي كنا نكتبوها ام جي اش بلس ان كونستانت. بون لا كونستانت هذيك جينيرالمون كنا ندوها زيرو دونك ما تاثرش. و لا فورس تاع الرابيل تاع الرسور قلنا بلي سي ان دومي دو كا اكس او كاري. و لا فورس الكتروستاتيك تاني مادام سي ان فورس كونسيرفاتيف دوك عندها لينيرجي بوتونسيال تاعها. دوك هذا هو لو بوت تاع الكور تاع اليوم. دوك نحوس على لينيرجي بوتونسيال تاعها واش تساوي واش هي العلاقه تاعها تاني مع لا فورس. كنا من درسنا في بريمي سيمستر كنا نقولوا بلي اون فورس ايديت كونسيرفاتيف بالشروط هادو قلنا بالشرط تاعهم الا كانت لو طرافاي تاعها من ان بوين ne dépend pas du chemin suivi. Il ne dépend que de la position initiale ou la position finale ou sur un circuit fermé لو كانت دي هذا وتولي عاود مع هادي ولا تولي مع هادي ليسونسيال ان سيركوي فيرمي قلعت من ا ولات ا ايتيغال زيرو. دونك لو طرافاي تاعي كي يحقق لي هاد لي دو كونديسيون صادر نقول بلي هاد لا فورس هادي لا تحقق لي هاد لي دو كونديسيون سي اون فورس كونسيرفاتيف. دوزيام ديفينيسيون تاع لا فورس كونسيرفاتيف كنا نقولوا بلي اون فورس كونسيرفاتيف بلي كالكول لقيناها بلي سور par exemple fx c'est moins de p sur dx معناتها لا فورس كونسيرفاتيف سي لا ديريفي تاع l'énergie potentielle par rapport la coordonnée spatiale تاعنا avec un signe près voilà. donc هذه كي نقلبها نقولوا بلي سي موان غراديون.
دونك لا فورس هالا كنا لقيناها في لافان سي موان غراديون او بي. غراديون سي هاد لا ديريفي الا كانت الحركه غير على اكس ولا كانت على اكس و ايكغيك، دوك نزيدو لها تاني دي او بي سور دي ايكغيك اكسيتيرا. دونك ماشي هذا اللي نهضروا عليها اليوم. الوغ نحوس على هذه لينيرجي بوتونسيال تاع لا فورس الكتروستاتيك. الوغ لو طرافاي تاع اون فورس اون جينيرال سي موان سي لانتيغرال تاع لا فورس فوا دي ار. لو طرافاي تاع اون فورس سي لانتيغرال تاع لو برودوي سكالير بين لو فيكتور فورس و لو فيكتور ديبلاسمون دي ديبلاسات عليه صافي. دونك لا فورس الكتروستاتيك نعوضها هنايا صافي. دونك نروح نحسبو هاد الانتيغرال هذا. دونك عندنا دو اللي هنا اف او يساوي ك فوا سوبوزون هادي لا فورس الكتروستاتيك اكزرسي سور لا شارج كيو. هاد لا شارج هادي اللي راهي تنتقل من ا للبي نسموها لا شارج كيو. ها فوا سي اون فورس فوا لا شارج كيو هادي ولا كيو بريم. كيو بريم اون شارج من ليكستيريور هي اللي راهي تاثر على هاد لا شارج، ولا دو شارج ولا تروا شارج ما يهمناش، ولا لا فورس ريزولطون تاع بليزيور شارج. عندي اون شارج هنا اون شارج هنا اون شارج هنا اون شارج هنا، هادو كاع يكريو لي ان شون هنايا، وهذاك لو شون اثر على هاد لا شارج. كي اثر على لا شارج صافي يكري لي اون فورس تحركها من نقطه لنقطه. طيب دونك كا فوا كيو بريم سور لا ديستونس لي بيناتهم ار او كاري. بيان سور هادي الا كانت تحرك في هذا الاتجاه صافي كيو بريم غادي تجينا منا سكي سور. كيو بريم غادي تجينا منا، دونك غادي تاثر عليها باش يجي لو ار على نفس الحامل تاعها. دونك كيو فوا كيو بريم سور ار او كاري فوا لي فيكتور يونيتير نسموه اي ار ولا هذا اي ار. دونك هادي سي لا فورس الكتروستاتيك. كيبقى لنا دي ار. قبل ما نكتب دي ار شفناها في البوتونسيال، خاصني الاولى نحسب ار. ار سي لو موديل تاعه الطاوله تاعه فوا لي فيكتور يونيتير هذاك يو ار. ار هو هاد لي فيكتور ولا هاد لي فيكتور ولا ها. دونك و ار هو لو ديبلاسمون، لو ار هو لو فيكتور بوزيسيون تاعه كومبلي. نروح نعوضوهم هادو انجيكتيوهم هنايا. مي انا مانيش باغي نحسب الانتيغرال باسكو لو بوت تاعي ماشي نحسب لو طرافاي واش يساوي، خاصني علاقه، خاصني اكزاكتومون نخرج هنايا ان تيرم اللي نسموه لينيرجي بوتونسيال. بريمي سيماس كنا نكتبو بلي لو طرافاي ايتيغال موان لا فارياسيون تاع لينيرجي بوتونسيال بين دو بوزيسيون واش يساوي موان لو طرافاي تاع لي فورس كونسيرفاتيف. فهمنا؟ دونك حنا عندنا هنا لو دبليو في الطرف الثاني غادي يخرج لنا موان لينيرجي بوتونسيال. هذاك لو تيرم غادي يخرج لنا هو اللي غادي نسموه انرجي بوتونسيال. دونك انا واش خاصني ما خاصنيش الانتيغرال، ما خاصنيش نحسب غير لو طرافاي. الوغ واش خاصني لو طرافاي اليمونتير تاع هاد لا فورس الكتروستاتيك. صدر نقلع على الانتيغرال منه يبقى لنا اف او ها دي ار. دونك نعوض اف سي كا كيو بريم سور ار او كاري فوا لو فيكتور يونيتير اي ار سكالر دي ار. دي ار اللي قلنا مازال ما عوضناش. قلنا بلي ار ايتيغال ار يو ار. دونك دي ار في هاد الحاله واش يساوي؟ دخلت لا ديريفي في الطرف الاول ندخلها في الطرف الثاني. دونك يساوي لا ديريفي تاع البريمي في الدوزيام بلوس لو بريمي ما نخرج فيه و الدوزيام نديري به صافي. دونك هادي غادي نعوضها هنايا دي ار فوا اي ار بلوس ار دي يو ار. طري بيان. نولي هنايا دي دبليو في يساوي هنا واش غادي نديرو؟ غادي نعوضو غادي نوزعو بليطو، غادي نوزعو هذا مع هذا، غادي نوزعو هذا مع هذا. دونك خلينا من لي سكالير هادو دي ار هنا نوزعو لي فيكتور. يو ار فوا يو ار شفناها ها لو برودوي سكالير بين دو فيكتور واش يساوي؟ سي الموديل تاع الاول في الموديل تاع الدوزيام في كوسينوس لونغ اللي بيناتهم. دونك الموديل تاع الاول بيسك سي ان فيكتور يونيتير سي 1، لو موديل تاع الدوزيام سي 1، وكوسينوس الزاويه اللي بيناتهم لونغ اللي بيناتهم سي 0، كوسينوس 0 سي 1. دونك 1 فوا 1 هذا يعطينا 1. دونك هادي مع هادي يعطينا 1. روحوا هادي مع هادي يو ار
فوا دي يو ار. الوغ هنا عندنا دو ميثود قلناها في البوتونسيال. هنا عندي ان فيكتور يونيتير فوا لا ديريفي تاعه. حنا شفناها في لي كوردوني بولار باللي باغ اكزومبل سمينا هذا او ار وهذا او تيتا. شفنا ريزلتا امبورطون. قلنا بلي لا ديريفي دان فيكتور يونيتير يساوي لو فيكتور يونيتير اللي عمودي عليه ديريكتومون. دونك la dérivée de ER c'est E θ. La dérivée de E θ c'est bien moins ER. La dérivée de moins ER c'est moins E θ où هي رايحة. دونك هنا راه عندي لو فيكتور انيتير فوا لا ديريفي تاعه اوتوماتيكمون سي زيرو. علاه باسكو لي دو فيكتور هادو عموديين. دونك الا كان عندنا او ار اللي نهضروا عليه هو هذا دي او ار غادي يطيح لنا هنا. هذه هي. دونك سوا نحسبها كيما هاك سوا لا ميثود قال في ليكواسيون الاولى هذه واش لقينا فيها بلي او ار او كاري تيغالا 1. لا ديريفي تاعهم هادو طرف بطرف ندخل لا ديريفي طرف بطرف. دونك في الطرف الثاني راه باينه بلي زيرو. في الطرف الاول سي دو فوا او ار دي او ار. دونك راهي طاحت لي هنايا هاد ليكسبريسيون او ار فوا دي او ار ايتيغالا زيرو. الوغ نولي لهنا قلنا بلي او ار فوا او ار هذا يعطينا 1 وهذا في الطرف الثاني ايتيغالا زيرو. صافي لا بارتي زوج هذه ما نكتبهاش كاع. دونك واش يبقى لنا غير هذا مع هذا بيسك هذا مع هذا سي 1 كا فوا كيو بريم سير ار او كاري دي ار. دونك هذا و دي ار هذا واش يبقى لنا هذا مع الدوزيام قلنا يعطينا زيرو. دونك هذا ليكسبريسيون اللي لحقنا لها حتى لدروك. الوغ خلينا من هاد لي كونستونت. هاد شو غادي نكتبوهم هنايا كا فوا كيو بريم نكتبوهم هنايا. واش غادي يبقى لي 1 سور ار او كاري دي ار. طبعا ما درت والو غير خرجتهم هنا باش يبقى لي هاد لو تيرم. الوغ كي نشوف 1 سور ار او كاري 1 سور ار او كاري كنضربه بالماء باش يذكرنا هذا يذكرنا بلا ديريفي تاع 1 سور ار. هذه لا ديريفي تاع 1 سور ار واش تساوي سي موان 1 سور ار او كاري. الوغ لا ديريفي هذه كيف نكتبوها هذه لا ديريفي كيما هاك في التعريف تاعها في لا ديفينيسيون تاعها نكتبها كيما هاك دي 1 سور ار سور دي ار. لا ديريفي تاع اف دو اكس بريم واش معناتها سي دي اف دو اكس سور دي اكس متغير. لا ديريفي تاع هذا يساوي دي تاع هذا لا فونكسيون اللي عندنا هنايا 1 سور ار بارابول المتغير ار. هذا يساوي موان 1 سور ار او كاري ما هاك. دونك دي 1 سور ار يساوي موان 1 سور ار او كاري فوا دي ار. هنا راه كان نقلع هاد الموان من هذا نجيبه هنا الطرف الثاني صافي نقلع هاد الموان ولينا هنا وهاكا نخرج هاد لا فورميل 1 سور ار او كاري دي ار اللي هي هادي واش اون برينسيبي واش تساوي موان لا ديريفي تاع 1 سور ار. هنا دونك هادي غادي نعوضها هنا دي دبليو باش تبان دقيقة سمحولي. دونك هذا الريزلتا هذا نعوضه هنايا دي دبليو يساوي كا فوا كيو بريم. الوغ 1 سور ار او كاري دي ار اللي هي هادي نعوضها بهادي موان دي 1 سور ار. تمام. الوغ دي دبليو هذاك الدي هذاك المون خرجه برا كاع. هادي وحده هادو سي دي كونستونط دونك ما ياثروش على لا ديريفي ولا على الانتيغرال بيسك انا عندي سيستيم برودوي جوده اللي بيناتهم. دوك ندخلهم هنايا لداخل الدي هنا خرجها اونتر بارونتيز كا فوا كيو بريم نكتبهم بلاصه الواحد هنا. دوك كا كيو بريم سور ار. فوالا ها هو لو ريزلتا نتاعنا. هذا هو لو ريزلتا تاعنا. لا ديفيرونسيال تاع لو طرافاي ولا لو طرافاي اليمونتير تاعنا ها واش يساوي موان دي هاد ليكسبريسيون اللي هنا. دونك هاد ليكسبريسيون اللي راهي هنايا هي اللي غادي نكتبها او نسموها انرجي
بوتونسيال ولا نرمز لها اي. غادي نورمال في لي ليفر كاع يكتبوها U ولينا لي ريزولطا تاعنا دي دبليو ايتيغال موان دي U لو ميم ريزولطا اللي شفناه في البريمي سيمستر تاع لينيرجي بوتونسيال. قلنا بلي دلتا او بي يساوي موان دبليو لا فارياسيون تاع لينيرجي بوتونسيال بالنقطتين النهائي ناقص ابتدائي واش يساوي موان لو طرافاي تاع لي فورس كونسيرفاتيف. لا ميم شوز لو ميم ريزولطا اللي خرج لنا هنايا يو هذه هي او بي. فهمت هذه راهي بالدلتا وكاع صدر بالانتيغرال وكاع بلا انتيغرال نكتبها كيما هاك دي او بي يساوي موان دي دبليو بي. سي لو ميم ريزولطا اللي راه عندنا هنايا. هنا الوغ نولي لهنا وقلنا بلي هذه هي لينيرجي بوتونسيال. دونك لينيرجي بوتونسيال لقيناها سي كا فوا كيو سور كيو بريم سور ار. بيان سور غادي نزيد لها هنايا اون كونستونت. قلنا باش هادي يسيفي ندخل هنايا ان انتيغرال. الانتيغرال هذا يقلع على دي الانتيغرال هذا يقلع على دي صوف كو هاد الانتيغرال ما فيهش لي بورن صافي خاصنا نزيد له اون كونستونت سي. هنا وحنا قلناها كاع في البدايه قلنا بلي جينيرالمون ندي لينيرجي بوتونسيال ا لانفيني. جينيرالمون توجور ندو جينيرالمون نقول لينيرجي بوتونسيال ا لانفيني ايت ايكال زيرو. دونك ايت ايكال زيرو صافي دير هذا السي تروح لي بالزيرو وتولينا لينيرجي بوتونسيال تاع اون شارج كيو ايت ايكال كا فوا كيو بري سور ار. دونك هذه سي لينيرجي بوتونسيال تاع اون شارج بونكتويل. فهم اون شارج بونكتويل راهي موجوده في ان سيستيم تاع دو شارج. معناتها هذه كيما باغ عندي ان سيستيم فيه دو شارج كيو اي كيو بريم. الوغ في هذا لو سيستيم هذا لينيرجي بوتونسيال تاع كيو سي كا فوا كيو بريم سور لا ديستونس اللي بيناتهم ار. لا ميم شوز لينيرجي بوتونسيال تاع كيو بريم كنروح نكتبها هنايا لينيرجي بوتونسيال تاع كيو بريم بنفس القانون يساوي كا فوا كيو بريم فوا كيو سور لا ديستونس تاعهم. سيتادير لا ميم انرجي بوتونسيال تاع الاخر تاع لا شارج كيو. فهمنا. دونك هنايا نعممها لينرجي بوتونسيال دو سيستيم تاعنا كيو بريم واش يساوي لينرجي بوتونسيال تاع لا شارج الاولى لينيرجي بوتونسيال تاع لو سيستيم تاعنا تاع لي دو شارج كيو اي كيو بريم. ماكش تشوفوا هنايا اي. الوغ هنا نعممها قلنا لينيرجي بوتونسيال تاع لو سيستيم تاعنا تاع دو شارج كيو اي كيو بريم واش يساوي لينيرجي بوتونسيال تاع لا شارج كيو بلس لينيرجي بوتونسيال تاع لا شارج كيو بريم. صوف كي راني نكتب كيما هاك صافي لو تيرم هذا راه يتعاود دو فوا. دونك باش ما يتعاودليش دو فوا اون فوا ملتيبليي بار ان دومي هكا باش نقول بلي لو تيرم هذا راه تعاود خطره. دونك هذه سي لينيرجي بوتونسيال تاع دو شارج تاع ان سيستيم دو شارج. دونك واش يكون لو كان يكون عندنا ان سيستيم دو 3 شارج دو 4 شارج دو بليزيور شارج. دونك ان سيستيم باغ اكزومبل نبداو بالاولى تاع 3 شارج باغ اكزومبل Q1, Q2 et Q3. L'énergie potentielle, قلنا نرمزو لها EP ولا U في لي ليفر كاع نلقاها U. l'énergie potentielle تاع لي 3 شارج بونكتويل اللي راهم عندنا هنايا واش يساوي 1 دومي. فوالا دونك بعد نشوفو علاه 1 دومي غادي نكتبوها. دونك في l'énergie potentielle تاع Q1 plus l'énergie potentielle تاع Q2 plus l'énergie potentielle تاع Q3. فوالا. الوغ نولي هنا بيات. الوغ نسيت هنا ريلاسيون. قلنا بلي l'énergie potentielle تاع لا شارج Q لقيناها K فوا Q سور Q بريم سور R. دونك l'énergie potentielle تاع لا شارج Q واش تساوي Q هذه خارجة هنايا نجيبها هنايا فوا K فوا Q بريم سور R. دونك واش تساوي اكزاكتومون تساوي Q فوا هذا اللي راه اونتر بارونتيز واش يكون هذه لا فورمول تاع من هذه
شفنا لو dernier cours اللي درناه اللي هي لا فورمول تاع لو بوتونسيال الكتروستاتيك كريي بار لا شارج كيو بريم في نقطة تبعد مسافة ار على لا شارج كيو بريم. دونك هذا سي لو بوتونسيال في، دونك يساوي كيو فوا لو بوتونسيال كريي في النقطة اللي راه موجودة فيها كيو بار اون شارج من الاكستيريور اللي هي كيو بريم. هنا بار لا شارج كيو بريم نكتبها كيما هاك في النقطة اللي راهي باش نفهمو هاد الكتابة. هاد الكتابة ما كانش ملي باش نفهم بلي سي لو بوتونسيال كريي بار لا شارج كيو بريم. نشوفو بلي هاد البوتونسيال ها لا فورمول تاعها شكون كرياه لا شارج كرياتها لا شارج كيو بريم. وين كرياتها؟ في ان بوين مسافة ار على هادي كيو بريم. شكون هادو اللي موجود على مسافة ار على كيو بريم؟ سي بيان لا شارج كيو. دونك يساوي كيو فوا لو بوتونسيال كريي بار لا شارج كيو بريم اللي برا في النقطة اللي راهي موجودة. هايا دونك يساوي بون نسينا هنايا بون ساهلين. دونك لينيرجي بوتونسيال قانون الاخر تاعها يساوي كيو فوا لو بوتونسيال كريي في النقطة وراهي موجودة هاد لا شارج كيو. دونك هادي سي اون لوا. دونك هاد لا لوا هادي باش تفكرنا بلا رولاسيون بين لا فورس و لو شون. قلنا بلي لا فورس واش يساوي؟ لا فورس اكزيرسي سور لا شارج كيو يساوي لا شارج كيو فوا لو شون الكتروستاتيك كريي في النقطة اللي راهي موجودة فيها لا شارج كيو. لينيرجي بوتونسيال تاع لا شارج كيو واش تساوي لا شارج كيو فوا لو بوتونسيال كريي في النقطة اللي راهي موجود فيه لا شارج كيو. دونك سي لا ميم شوز صوف كو هادي الاولى سي اون رولاسيون فيكتوريال بلي فيكتور وهادي سي اون رولاسيون سكالير. فهمنا؟ و لينيرجي بوتونسيال كيما لي زينيرجي بوتونسيال كاع لونيتي تاعها سي لو جول. Alors نولي هنا ليكزامبل. قلنا بلي لينيرجي بوتونسيال تاع لو سيستيم دو 3 شارج Q1 Q2 Q3 ورا باش نيفيتو لي تيرم يتعاودو نكتبوه 1 دومي فوا لينيرجي بوتونسيال تاع لا شارج الاولى بلس لينيرجي بوتونسيال تاع لا شارج الزوجة بلس لينيرجي بوتونسيال تاع لا شارج الثالثة. alors باش نفهموها هادي نجيبو ورقة اخرى ولا غير هادي فوها. alors باش نفهموها هادي هايا نعاود نكتبو. قلنا بلي لينيرجي بوتونسيال تاع اون شارج كيو يساوي كيو فوا لو بوتونسيال كريي في النقطة وين راهي موجودة لا شارج كيو هادي. سيتادير نديرو دو زيكزامبل نعمموها. كي تكون عندنا ان سيستيم اللي شفناه باغ اكزومبل دو شارج كيو 1 اي كيو 2. alors لينيرجي بوتونسيال تاع لا شارج تاع لو سيستيم تاعنا اللي هو هذا le système تاعنا de deux charges Q1 Q2 l'énergie potentielle تاع le système complet قلنا واش يساوي 1 demi fois l'énergie potentielle الاولى نكتبوها 1 plus l'énergie potentielle تاع Q1 نتاع la charge Q2. donc la somme تاعهم fois 1 demi قلنا بلي باسكو le terme ما يتعاودلناش deux fois. alors l'énergie potentielle باش ما نتقلقوش كل وحده نكتبوها وحده. l'énergie potentielle d'une charge يساوي لا شارج هذيك فوا لو بوتونسيال اللي تكريا فيها. دونك هما عندنا دو شارج Q1 et Q2. alors l'énergie potentielle تاع لا شارج Q1 c'est Q1 فوا لو بوتونسيال كريي في لا شارج Q1. c'est-à-dire الا بغيت نكتبها هكا V2 معناتها سي لو بوتونسيال كريي بار لا شارج اللي راهي برا Q1 اللي هي لا شارج Q2 في النقطة وراهي موجودة Q1. لينيرجي بوتونسيال تاع Q2 يساوي تاني Q2 فوا لو بوتونسيال اللي تكريا في النقطة وراهي موجودة Q2. ستادير لو بوتونسيال غادي نسميه هنايا 1 باسكو سي لا شارج Q1 هي اللي راهي تكري بوتونسيال في لا شارج Q2. فهمنا؟ دوك نعوضوهم هنايا. قبل ما نعوضوهم معليش نعوضوهم. هنا لينيرجي بوتونسيال تاع لو سيستيم تاعنا يساوي 1 دومي دو لا صوم هذه. دونك هذا سي Q1 فوا V2 وهذا سي Q2 فوا V1. دونك يساوي 1 دومي فوا alors Q1 فوا بلس Q2 فوا. alors le potentiel V2 قلنا نعاود نأكد عليه سي لو بوتونسيال كريي بار لا شارج Q2 في النقطة راهي موجودة Q1.
Voilà, le potentiel en général, c'est K fois Q sur R. C'est le potentiel créé par la charge Q في نقطة موجودة على مسافة R على la charge Q. Donc يساوي Q1 V2 هذا يساوي قلنا Q1 c'est bon نكتبناها fois V2. V2 c'est le potentiel créé par la charge Q2 على la distance بين ال 2 وال 1 نسموها R1 2 plus Q2, voilà, fois le potentiel V1. Le potentiel V1, c'est le potentiel créé par la charge Q1 sur la distance entre Q1 et Q2. Et là, R1 ou le R2, 1. C'est la même distance. La distance entre 1 ou 2, ou la distance entre 2 ou 1. Kif. Ça veut dire, madame Kif, on va écrire 1 demi fois, alors K, alors Q1, Q2 sur R, on va dire R, plus K, Q1, Q2 sur 1. Donc, je vous remarque que le terme est deux fois, donc c'est pour ça que nous la moitié. La même chose, le cas de un système de 3 charges, un système de 4 charges, etc. Donc, un système de 1 charge, c'est-à-dire Q1, Q2, etc. Q1. Un système qui m'a l'énergie potentielle de le système complet au c'est 1 demi fois l'énergie potentielle à la charge l'eau plus l'énergie potentielle à la charge زوجة plus etc. حتى l'énergie potentielle à la charge الثالثة ان تاعو. دونك هذا هو التيرم. نقدر نزيدو نديفلوبو في هاد لا لوا هادي اللي كتبناها هنايا، مي جو بريفير ليتيديون يخدم بهاد لا لوا. نقدر ندخل هذيك لا سوماسيون تاعهم من اي و جي اكسيتيرا، مي مانيش باغي نخلطها هنايا. دونك هذا هو صدر في اكزرسيس نبداها كيما هاك. ندو ان اكزرسيس على باغ اكزومبل عندي شارج كيو 1، عندي شارج كيو 2، عندي اون شارج كيو 3 باغ اكزومبل. يجي يقول لك هنايا اعطيني لينيرجي بوتونسيال تاع هاد لو سيستيم Q1 Q2 et Q3. دونك هاد لو سيستيم هذا غادي نسميه سيغما. الوغ لينيرجي بوتونسيال تاع هادي سيغما تاع لو سيستيم تاعنا واش يساوي؟ سي لينيرجي بوتونسيال تاع Q1 بلس لينيرجي بوتونسيال تاع Q2 بلس لينيرجي بوتونسيال دو Q3. ايوا ولا ما نتقلقوش هنايا. دونك حنا باش نحسبوا هادو ديريكتومون باش ما نتخلطوش، نحسبوا كل واحد وحده. ايوا اي بي Q1 est égal l'énergie potentielle تاع Q1 c'est Q1 fois le potentiel créé في Q1. هاد لو بوتونسيال كريي غادي نسميه حنايا V1. علاش؟ باش نفهموا مي ليسونسيال واحد يفهم الديفينيسيون تاعه. لينيرجي بوتونسيال تاع Q1 واش تساوي؟ تساوي Q1 هاد لاشارج فوا لو بوتونسيال اللي تكريا فيها. لو بوتونسيال اللي تكريا فيها، لو بوتونسيال اللي تكريا في Q1 من يجي من لي شارج اللي راهم على برا. لي شارج اللي راهم برا عندي Q2 et Q3. فهمنا؟ دونك يساوي Q1 fois le potentiel créé par Q2 ou Q3 في Q1. Donc نديرو le principe de superposition. Donc يساوي le potentiel créé par 2 في 1 plus le potentiel créé par 3 في 1. لا دونك نزيد نكملها، نزيد نبسطها غاية. يساوي Q1 fois le potentiel créé par 2 في 1. روح القانون تاع le potentiel ما ننساهش كاع. K fois Q sur R. Donc le potentiel créé par la charge Q2 في 1 واش يساوي؟ يساوي K fois Q2 sur la distance بين ال 1 و 2 نسميها R1 ولا R2 R1 2 plus K fois Q3 sur la distance بين ال 1 و 3. فوالا خلوها اكوتي هادي. l'énergie potentielle تاع Q2 يساوي Q2 fois K fois le potentiel يساوي fois le potentiel créé في Q2. le potentiel c'est-à-dire V1 في 2 plus V3 في 2. la même façon l'énergie potentielle تاع Q2 واش يساوي؟ يساوي la charge Q2 fois le potentiel créé par l'extérieur. L'extérieur واش عندي Q1 et Q3. donc fois le potentiel تاع Q1 plus le potentiel تاع Q3 في زوج كريي في 2. alors يساوي Q2
fois le potentiel تاع Q1 créé fait 2. Donc c'est K fois Q1 sur la distance بين ال 1 و 2 plus K fois Q3 sur la distance R2 3. On a l'énergie potentielle تاع Q3 de la même méthode, c'est pas la peine نطولها directement chez تساوي Q3 هنايا fois K. Donc Q1 sur la distance بين 1 و 3 3 plus K fois la distance بين 2 fois la charge Q2 la distance بين 2 و 3. Et on dirait la somme EPQ1 plus EPQ2 plus EPQ3 c'est-à-dire هادي plus هادي plus هادي واش غادي يعطينا l'énergie potentielle تاع لو سيستيم تاعنا كاع كومبلي تاع لي 3 شارج واش يساوي. alors يساوي هادي alors شوفوا هايا هذا وهذا. alors première remarque باش هنايا نسينا قلنا بلي لا موتي نسينا لا موتي نشوفوا دروك علاه نسينا على اوبليجي ندير لا موتي تما ان دومي. دونك روماركي هاد لو تيرم هذا كا كيو 1 كيو 2 سور ار 1 2 ولا كا كيو 1 كيو 2 سور ار 1 2. دونك هذا راه يتعاود هنا فوالا نزيدو ان تيرم واحد اخر كيو 1 كيو 3 سور ار 1 3 كيو 1 كيو 3 سور ار 1 3. دونك ها هو لو تيرم هذا مع هادو راهي يتعاود هنا يبقاو لنا لي دو تيرم الاخرين هذا مع هذا نشوفوه بلي راه يتعاود كيو 2 فوا كيو 3 سور ار 2 3 كيو 3 فوا كيو 2 سور ار 2 3. دونك سي لا ميم شوز. دونك سي بور سا الا قلي ندير الان دومي سي بور سا درنا الان دومي هذاك دومي تاع هاد لي تيرم هادو. دونك ان دومي دونك هذا مع هذا سي دو فوا هكا. alors قلنا بلي سي دو فوا K Q1 Q2 sur la distance بيناتهم plus 2 fois K Q1 Q3 sur la distance بيناتهم plus 2 fois K Q2 Q3 sur la distance بيناتهم. فوالا ان دومي هذاك دو هذاك يخرجه منه سامبليفينا تعطينا K Q1 Q2 voilà Q2 sur R1 2 plus K Q1 K خرجناه Q3 sur R1 3 plus Q2 Q3 sur R2 3. donc tout dépend les exercices تاعنا واش يعطونا. هذه هي دونك قادر نكتب هنا سوماسيون سور اي و جي باسكو عندنا دو زانديس راهم يتغيروا هنايا à condition remarquer بلي اي لي ديفيرون دو جي مع لا موتي تاعنا وكاع. مي سي با لا بان باسكو هاد القانون نحفظوه ونفهم سي با لا بان. مي هاكا بهاد لا ميثود هادي واحد يفهم تري بيان لي برينسيپ تاع لينيرجي بوتونسيال. دونك ان بتي ريزومي على واش هضرنا على لينيرجي بوتونسيال. قلنا بلي الاولى لا فورس الكتروستاتيك سي اون فورس كونسيرفاتيف donc madame c'est une force conservative donc on peut lui attribuer une énergie potentielle. l'énergie potentielle هذه صار كيما l'énergie potentielle تاع لو با l'énergie potentielle تاع la force de rappel تاع الرسور دونك نجمو نعطيها une énergie potentielle. وباش واحد يفهم علاه نقرو l'énergie potentielle باسكو l'énergie potentielle c'est la base تاع l'énergie totale l'énergie mécanique. Donc il y a une force conservative, ça veut dire tout simplement l'énergie totale, elle est conservée. Donc واش معناتها conservée معناتها هاد l'énergie potentielle كي تبدا تنقص معناتها l'énergie cinétique راهي تزيد. معناتها باش تكون كاينه حركه خاص l'énergie potentielle الاولى نقطه البدايه مع نقطه النهايه l'énergie potentielle الاولى تكون كبيره على الدوزيام باش تتصرف تولينا énergie
سينيتيك. دوك هذا هو لي بوت لافونتاج كي نلقاو اون فورس كونسيرفاتيف. ومن بعد روحنا نحوسوا عليها هاد لينيرجي بوتونسيال. دونك قلنا بلي باش نلقى لينيرجي بوتونسيال خاصني الاولى نحسب لو طرافاي تاع هاد لا فورس الكتروستاتيك حتى لقينا لا لوا تاعهم نعاودو نكتبو هنا لي لوا. دونك واش يسحق ليتيديون. دونك لقينا بلي لينيرجي بوتونسيال تاع اون شارج بونكتويل Q يساوي K فوا لا شارج Q سور لا ديستانس R على هاد لا شارج Q. نو دونك هادي سي لينيرجي بوتونسيال تاع لا شارج Q K فوا Q فوا Q بريم لينيرجي بوتونسيال تاع اون شارج K فوا Q فوا Q بريم سور R. ولا دو بريفيرونس هادي كي تكون كاين لو سيستيم تاعنا فيه غير دو شارج. ان سيستيم فيه بليزيور شارج لينيرجي بوتونسيال تاع هذيك لا شارج تاع وحده من هذيك لا شارج يساوي كيو هذيك لا شارج فوا لي بوتونسيال كريي في النقطه اللي راهي فيها هذيك لا شارج. دونك الا كان عندنا 4 تاع لي شارج كيو هي لون دي 4 شارج هادو. دونك لينيرجي بوتونسيال تاع هذه كيو يساوي كيو فوا لي بوتونسيال كريي بار لي 3 شارج الاخرين في النقطه اللي راهي موجوده كيو. دونك هاد لا لوا نعقل عليها فوالا. وقلنا بلي لينيرجي بوتونسيال دي سيستيم يساوي لا سوم تاع لي زينيرجي بوتونسيال الاخرين. نو دونك هذه هي. الوغ كيما قلنا بلي لا فورس الكتروستاتيك سي لا شارج كي فوا لو شون الكتروستاتيك كريي في النقطه راهي موجوده هذيك لا شارج كي. هذا هاد لا لوا هذه هي ايكيفالون لا لوا بين لينيرجي بوتونسيال و لا فورس. شفنا بلي لو طرافاي تاع لا فورس يعطيني لينيرجي بوتونسيال. دونك قلنا بلي اف دي واش قلنا ديريفي تاع كنا لقينا دي دبليو يساوي موان دي او بي و دي دبليو سي اف دي ال ولا اف دي ار يهمنا سي موان دي او بي. à peu près نقولوا بلي اف اكس يساوي موان دي او بي سور دي اكس. ولا بصفة عامة اف سي موان غراديون. إلا كانت عندنا لينيرجي بوتونسيال في لي 3 زاكس تاعنا اكس ايكغيك زاد ولا في لي كوردوني سيلندريك ولا في لي كوردوني سفيريك. دونك موان غراديون لينيرجي بوتونسيال سنتر اف elle dérive d'un potentiel. F est égal à la dérivée de l'énergie potentielle. Donc, on dit que F c'est une force conservative. Donc, واش نعقل على هاد لا لوا ونعقل على هاد لا لوا تاعنا اللي هما ايكيفالون لي لوا اللي قلناهم في الميكانيك كونتيك. هاي